السلام عليكم خوتي، une nouvelle vidéo. Donc خوتي، هذا السيد هذا الحاجة هذا تاع تاكل الدجاج ابا ولا une star خوتي. دوكا ولا une star والخاوة كامل تضارب عليه ومنا. شوف هاد la vidéo بك نوريها لكم ونشوف. احنا عندنا روبورتاج خويا. اسمع شريكي، الله يفتح عليك. يا خويا، راني جاي. ماناش كيما نقولوا كذا ولا معنا. بالي بصح انا عبوك يجي معاك، يعاود يولي معاكم. حنا نعيطوا لهم من قبل ما نقلعوا، عيطنا لهم قلنا لهم جايين. حتى يومين وراني فايت هنايا انا جاي، والله غير يومين. تفاهموا تفاهموا وما نخدم لكمش باطل يا جماعة، كونوا هاديين. وكاين الحقوثه ما نديروا عليها لا ريني. يعني كما كنتو تشوفوا الخوا، مستر ابي ملهي ضارب مع السيد هذا، قال له انايا نديه والاخر ما بايش شنو تلفزيون la presse تهضر عليه ومنا ولا هذا السيد هذا une star ولا la star تاع الجزائر. او واش دار هو؟ ما دار والو، برك دار برك عطى حيوان، عطاه بالمطرق هكذا. donc صافي باش تحب تولي star روح ضرب عذب الحيوان تولي star في الجزائر. هذا هو يعني، والله غير عيب، عيب كبير. normalement على الاقل يا سيدي عجبكم la vidéo، مانيش عارف واش عجبكم فيها، ما باليش واش عجبكم فيها، mais على الاقل c'est pas possible يتضربوا عليه خاطرك ضرب حيوان، يرحم بابك. والاخر يزيد يتشرط، حبيبنا عاجبو الحال، خلصوني. واش يا صاحبي واش درت؟ حررت فلسطين؟ واش درت؟ يعني والله العلي العظيم غير شوف كيفاش الانسان في الجزائر normalement على الاقل نلقيو الاهتمام على مش على الدكاترة، على الباحثين، على علماء تاع التاريخ، على حنا هذا السيد ضرب زردي رجعناه une star. ça prouve بلي ما كان والو في الراس خاوتي. و la presse، زيد la presse، مش نهضرك على الاخر، la presse اللي درت له هكا النهار ما بيش واش دير، الجران الشروق يهضروا عليه، يا صاحبي واش هذا، والاخر يديروا des émissions عليه كامل. يا صاحبي واش هذا، عطيتو نفختوه اكثر من اللي يستاهل. على كل احوال، bon، toujours encore une fois من داك ما vraiment ما يقيسوهاش كيما هادي، ما قاسوهاش تاع الصح. انا pour moi voilà خوتي، donc c'était juste باش نهضر على هاد الانسان هذا اللي رجعتوه une star alors qu'en réalité هو السيد ما دار والو، ماشي ما دار والو، دار catastrophe، حاجة يضرب حيوان يعني. ما معليش، على كل حال ربي يهديه ان شاء الله ويهدينا كامل. وهذا ما كان خوتي، ويعطيكم الصحة بزاف على les likes لاك وديروهم لي، ويعطيكم الصحة بزاف على les messages لاك وتبعتوا لي فيهم. merci beaucoup خوتي، والسلام عليكم.